الحمد لله الذي كفل أرزاق الأنام وفصل أنفعها بحلال وأضرها بحرام، وهو العليم بمصالح الأحكام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية تهذيب النوم واليقظة والبطنان. واعلموا أن كل ما حرم الله ورسوله فهو حرام، فكلوا ما عداه واتبعوا سنن سيد الأنام عليه الصلاة والسلام في النوم واليقظة والشرب وأكل الطعام، فمنها الوضوء قبل الطعام وبعده، والأكل مجتمعا حافتيه بالبسملة، والأكل جالسا باليمين، وفي الشرب كذا، وألا يأكل متكئا، ولعوق الأصابع بعد الطعام. ومن سنن النوم ألا ينام قبل العشاء ولا يثمر بعد العشاء. وفي البابين أحاديث رويت عنه عليه الصلاة والسلام لا يسع ذكرها المقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي. وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.